وشنو عود بالعربية؟ العود بالعربية. سمكة. سمكة شابة. زوج بالعربية. مقنع. 6 زائد 8. 36. 3 في 3. 3 6. 1 ونص زائد 1 ونص. 2 ونص. هذا قلت الصغيرين اللي قال. زيدوا question. العود بالعربية. سمكة. يا خويا. 0 زائد 0. 0. شابة. زوج في زوج. 2 في 2 5. وزوج زائد 2. 3 ونص. لا لا، ما تقولوش. اسامة، 2 زائد 2، 2 زائد 2 شحال؟ 3 ونص. 1 زائد 1. 2. 1 ونص زائد 1 ونص. 2 ونص. 1 في 1. 1 في 1. 2، 2 في 1، 2. يا رب. خلاص ما. حدث مؤدب خلاص. 8. 8 هكذا كاع 8. رياضيات. كي كنت 9. تكتب كلشي يديروا لقاء معاك، كي كنت تكتب في الاختبار. كنت في الاختبار بعدين جبت 8. واش اللي يقراو معاك، واش يديروا؟ واش يقولوا لك؟ يقولوا لي خليني اقل منك. وانت واش من عندك؟ وانت واش دير؟ بس مقلام. ندير مقلامة وخلاص ما بين. واللي هذا اللي يحب يبس ندير راسو. cartable، ندير cartable. وما هذا اللي يحب يبس راسو كيش ندير دير له؟ cartable. اه. اللي يحب زعما يحب بالسيف واش دير له؟ نحب السيف، نضربه بكف.